مساء الخير استاذ حاضر. اهلا وسهلا مرحبا. شلون الصحة؟ خير الحمد لله، يسلمك. اخبارك؟ خير الحمد لله. الف الحمد لله. الوزن السابق ايش قد؟ 143. 143، نزلت لوين؟ 80. لل 80. هاي ال 143 وهاي ال 80، مبينة مبينة. زين، وراها؟ استمريت يعني فترة لحد ما انتم قلتوا لي كافي عليهم، اترك. اخذ rest طبعا rest يعني نزول ما شاء الله، يعني انت خلص وصلت للوزن المثالي. اي نعم، وارتاحت الحمد لله بهذا الوزن. الحمد لله. وقف عليه فتره، بعدين شوي شوي بدا يصعد وزني، تركت احنا قلنا لك خذ راحة بس تحل ظاهر راح زايد. إيه، رجعنا على الثريد والهاي، بدا يصعد، وصل وزني لل 100. حلو، يعني ما صعد هواية. لا ما صعد. كل زين. وهسه راح ارجع ان شاء الله، وهم نرجع لل 80. يعني هسه رجع 100، تريد تنزله لل 80. إيه. ان شاء الله. ان شاء الله. وشلونها نفسيتك؟ زين الحمد لله، ومرتاح، يعني وحتى كانت عندي راسي بيوشه، هذا ضغطي كان مخربط. ويا العلاج يعني قلت اذا ما اخذ العلاج ما ارتاح. هسه صار عندي كعلاج، مو كملاعب. زين، وليش قد عمرك؟ 50 سنة. ما شاء الله، بس ما مبين. مو محدث، مسوي تحديث. وش تحديث لايق لك. اكثر شيء حبيته بعد الضعف شنو هو؟ شو غير عندك؟ غير كل شيء. مثلا؟ يعني بدك بس تمشي، تركض، هذا تود تقعد تصعد. حياة جديدة. حياة جديدة فعلا، حياة جديدة. يعني وين قبل تخشى من كل شيء يعني. طبعا طبعا. يعني كل ملابس، كل شيء. ملابس هاي ايش لا شيء الملابس، بس يعني انت تتضايق بكل شيء. طبعا. بصعودك، بنزولك، بركضتك، بقعدتك. يعني راضي علينا؟ ان شاء الله ربي يعطيكم الصحة والعافية. الله يسلمك. هاي ال 43، 143 هسه صارت اوضح، 143، وهنا قلنا لل 80. صحة وعافية. عافيتك. هسه راح ان شاء الله نبلش من جدة وجديد. ان شاء الله. ونرجع للثمانينات. ان شاء الله 80 ما ان شاء الله. ما نحود فوقها ابد الا 80. ان شاء الله. عاشت ايدك. ان شاء الله. عيوني هلا بيك. مرحبا وسهلا.